بدي اياك انت وكوليت وقفوا ورا ورا الاولاد لو سمحتوا. عاصي وكوليت، بدي اسالكم اسئلة. okay. وانتم بدكم تجاوبوا بالاشارة. okay. يعني بدكم تدلوا بالاشارة على مين من الاولاد اللي okay. وليد ما تطلع. هيدي الزعبره ممنوع. دانا كوليت كلكم عندي، كلكم عندي ممنوع. okay بدنا نعرف الاجوبة بس بعدين. بتحضريهم بتشوفيهم على التلفزيون الحلقة هي هي. بدنا ننطر. ايه بدك تنطري، بدك تطولي بالك. هلا انا بس اخلص. يلا يصور. ready؟ جاهزين؟ جاهزين؟ جاهزين. مين بحب النوم كثير؟ ما شايف، عم اشوف. مين بيسوق بسرعة؟ مين ما بيسمع الكلمة؟ فينا نتناقش سؤال هون على لا انا ما بحس بابا عم بيجاوب عن شيء. عاصي بدك تساعد، عاصي ما عم بتمد ايديك، يعني عم تلحق كوليت انت. ايه هي بحسه عم يطلع بامي، عم يراقب. هيدا السؤال انه بالنسبة لهم بيسمعوا الكل الكلمة. طيب بنكمل. مين رح يتجوز اول واحد؟ لا عادي عادي ما شفت. عاصي ما بلا جواب. ما بعرف. ما بده يجوز. ما بده. لا تعليق. ما بده. مين دمعته سخية؟ خلص مرة مرة اول. مين العصبي؟ مين أكثر واحد عصبي طالع لكوليت؟ دانا بلا ما يجاوبوا. أنا كمان. مين غنوج العيلة أو غنوجة العيلة؟ دانا. طيب لا فينا نلعبها بالقلب، إذا بدك اعطيهم الأربعة وأنا لحالي بلعب. عبالكم تلعبوها بالقلب؟ ايه نحن يلا تفضلوا لورا. okay okay جاهزين؟ دانا بالنص، دانا بالنص. لقدام راسك لقدام. مين بيعيط أكثر؟ مين بينام أكثر؟ لا أنت ممنوع تجاوب. مين عصبي أكثر؟ لا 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 اثنيناتهم. بس هو عصبيته شيء وهي عصبيتها شيء، يعني هو ما بينفعل بس عصبيته بتنفعل كثير. مين بيراد الثاني بس يزعل؟ مين بتكون شنطته مليانة لما يجي من السفر؟ بس شنطه شنطه شنطه. انا بكون جاي من السفر بتعبي بشنطه اغراض. تعيط علينا انه شو اخذ معك كل هالاغراض، انه ليه نفضل تعبي هي مين عم باغراض. مين بيتغزل بالثاني اكثر؟ مين بيغار على الثاني اكثر؟ الاثنين. لا هو لا هو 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 بس ما بيقول. هو تحت تحت. مين بيسوق بسرعة اكثر؟ ما هو بيسوق اصلا. مين عنده فوبيا؟ مين بيخاف؟ شكرا لكم. لا دعونا بقى. توقفوها دغري.